Hi everybody. Lecture number 1. What's the virus? What's a virus? Viruses are a tiny organism that may lead to mild or severe illness in human, animal, and plants. This may include flu or cold to something more life-threatening like HIV/AIDS. يعني بالبداية لازم نعرف ما هو الفيروس. هل هو كائن حي أم هو كائن غير حي؟ بالعادة يطلق على الفيروس إنه شيء حي living thing، بمعنى إنه خارج الهوست، إنه ليس له القدرة على أن يكون أو يمتاز بمواصفات الكائن الحي من القدرة على النمو والتكاثر والتضاعف، لكن بمجرد ما يدخل الهوست المناسب إليه في السايت المناسب إليه راح يبدي يتحول إلى كائن حي يوظف الفعالية الخلوية للهوست اللي أصابه إلى صالحه هو، فبالتالي راح يتحول إلى كائن حي يستثمر هذا الهوست اللي موجود بصورة مطلقة. فبالتالي لو نجي نرجع إلى السلايد مالتنا what's the virus، إنه الفيروس هي عبارة عن tiny organisms فد كائنات كلش دقيقة ممكن أن تؤدي إلى التسبب بحدوث إصابات mild أو إصابات كلش شديدة. الإصابات قد تتراوح، يعني طبعا هي تصيب كل أنواع living organisms such as humans, animals and blood. Also it can affect البكتيريال cell، يعني ممكن أنه تصيب إنسان، حيوان، نبات، وكذلك ممكن أنه الفيروس يصيب الخلايا البكتيرية بالبكتيريوفاج اللي يسموه بالغازي البكتيري، يعني خلايا فيروسية تغزو الخلايا البكتيرية. طبعا هاي لها استخدامات كلش هواية بالسيل كلونينج، هاي يعني مو من ضمن تخصصكم حاليا. فبالتالي ممكن أنه الإصابات اللي سببها قد تكون أعراض بسيطة وقد تكون أعراض شديدة ومهددة للحياة، فتراوح الإصابات من إصابات الإنفلونزا أو إصابات البرد، ممكن أن تكون إصابات كلش شديدة وكلش مهددة للحياة مثل HIV اللي هو Human Immunodeficiency Virus اللي يسبب مرض الإيدز اللي هو يعني فيروس نقص المناعة المكتسب اللي يصيب نوع من أنواع الخلايا الجهاز المناعي اللي خلايا إحدى خلايا الدم البيضاء اللي هي التي سيل، وبالتالي يؤدي إلى خلل في الجهاز المناعي للجسم، لأنه خلايا التي سيل هي من أهم الخلايا الدفاعية اللي موجودة في الجسم. بالإضافة إلى هذه الأنواع or these examples كان talking about الفيروس اللي موجود حاليا اللي هو الكوفيد 19، وهو من ضمن الإصابات اللي كلش تكون يعني life threatening for human or for living. زين، فممكن أن تكون إصابات مهددة للحياة، وممكن يعني أنه نصنفها من الإصابات أو من الفيروسات الخطيرة جدا جدا. Now how big are viruses؟ ما هو حجم الفيروس؟ يعني كيفية معرفة حجمه أو شكله أو تفاصيله. بالبداية لازم أنه نعرف أنه the virus particle are 100 times smaller than single bacterial cell، إنه أصغر 100 مرة من الخلية البكتيرية، which the bacterial cells alone is more than 10 times smaller than a human cell، اللي بدورها أصغر 10 مرات من خلية الإنسان. and human cell is 10 times smaller than diameter of single human hair، وبالتالي فإن خلية الإنسان هي بدورها أصغر 10 مرات من قطر الشعرة المفردة من الإنسان. يعني انتبهوا إلى مدى صغر هذا الثينك الموجود. Are viruses alive؟ ذكرنا سابقا إنه الفيروسات هي أشياء غير حية أو كائنات غير حية، لكن تصبح تتحول إلى كائنات حية مجرد ما تدخل المضيف الهوست المناسب لها. فالفيروسز by themselves are not alive، هي يعني بالاعتماد على نفسها غير حية. They can't grow or multiply on their own، ما تقدر أنه تنمو أو تتكاثر بالاعتماد على نفسها. are need to enter a human or animal cell and take over the cells to help them multiply، يعني تعتمد على قلنا الخلايا اللي تصيبها على مود تكتسب قدرتها على multiply. These viruses may also infect bacterial cell، أيضا ذكرناها. The virus particle
or the virion attack cell and take over the machinery to carry out their own life process of multiplication and growth. Unaffected cell reproduce viral particle instead of its usual product. يعني إنه هاي الخلايا أو الجزيئات الفيروسية اللي هو الفيريان، هاي الفيريان اللي هي الجزيئة الفيروسية أو الوحدة الفيروسية، يعني الفيروس بحد ذاته. هذه الفيروسات تغزو الخلايا اللي تصيبها، فتحول الآلية الخاصة بهذه الخلايا اللي تستثمرها أو تعتمد عليها بالعمليات الحيوية إلها، تستثمرها إلها، تحولها على مود تكتسب القدرة على المالتيبليكيشن والجروث. فبالتالي أنه برودكت فيرال بارتيكل راح تنتج يعني نيو فيرال بارتيكل اللي هي دوتر سيل انستد اوف its usual product. فبالتالي هاي الخلايا بدل ما أنه تؤدي وظيفتها وعملها المعتاد والبرودكت مالتها المعتاد يوجوال برودكت مالتها، لا، راح تنتج خلايا فيروسية جديدة، يعني صارت فد أداة خاصة لصنع خلايا فيروسية جديدة. Structure of viruses. A virion اللي هو الفيروس particle has three main parts. بالعادة يتألف الجزيئة الفيروسية من 3 أجزاء مهمة، يعني جزئين أساسيات والجزء الثالث هو جزء غير أساسي أو بمعنى غير متوفر في كافة أنواع الفيروسات. البارت الأول اللي هو nucleic acids. النيوكليك أسيد is the core of the virus with DNA or RNA اللي هو deoxyribonucleic acid and ribonucleic acid respectively. The DNA or RNA hold all information for the virus and that makes it unique and help its multiply. يعني إنه الفيروسات طبعا كل أنواع الكائنات الحية تكون عادة يعني موحدة باحتوائها على نيوكليك أسيد واحد. يعني مثلا الهيومن سيلز تحتوي المادة الوراثية الرئيسية إلها اللي موجودة داخل النواة اللي هي DNA، تحتوي على RNA، لكن هذا إله فد وظائف بروسيسنج ثانية ممكن أن يسويها خارج النيوكليوس اللي هي فد يعني وظائف معينة لخدمة الخلية، وبالتالي يكون مسؤول عن الإنتاج البروتيني اللي موجود في الخلية. بينما الفيروسات لا، الفيروسات كتصنيف تكون ذات نوعين، يا أما DNA viruses يا أما RNA viruses. يعني ما ممكن أن نجد DNA والRNA بالسيم بارتيكل، مستحيل. طبعا نعرف انه نيوكليك اسيد اللي هو DNA والRNA يحمل المادة الوراثية اللي مسؤولة عن كل البروسيس اللي for the cell. البارت الثاني اللي هو البروتين كود اللي هو الكابسيد. النيوكليك اسيدز cover from outside بالكابسيد اللي هو غطاء بروتيني protect it، يحميه. الليبيد membrane اللي هو الغشاء الدهني اللي هو الانفلوب. This covers the capsid. Many viruses don't have this envelope and are called naked viruses. بعض الفيروسات تحتوي على envelope وبعضها لا تحتوي على هذا الانفلوب، فتدعى بالفيروسات العارية. هذه الفيروسات بالتالي ممكن أنه يحمل أهمية قد تكون as a virulence factor إلى أو as a protective agent for it. يعني إنه الفيروسات اللي تحتوي غلاف دهني تكون more sensitive to external environment factors than the naked viruses. يعني إنه الفيروسات اللي تحتوي على غلاف دهني بالعادة تكون المواد الدهنية الاكسترنال اللي موجودة تكون أكثر حساسية إلى المؤثرات البيئية like heat for example. زين، فبالتالي تكون more sensitive هذا النوع من الفيروسات. فبالتالي إنه بعض الفيروسات اللي تكون ناكد العارية تكون more virulence. ليش؟ إنه بالعادة أنا يمكن أن أستخدم الهيت for example على مود أقضي على هذا النوع من الفيروس، وهذا يعتمد على الموسم من السنة، يعتمد على طرق التعقيم اللي أنا أستخدمها أو غيرها. طيب إذا كانت الفيروسات هي من نوع العارية اللي هو الناكد اللي ما تحتوي على هذا الليبيد ممبرين، شلون أقدر أتخلص منها؟ Receptors. Viruses are not simply taken into the cell. يعني إنه الفيروسات بسهولة إنه تجي وتدخل أي خلية أيا كانت.
They may first attack to receptors on cell surface. Each virus has specific receptor, usually a vital component of the cell surface. يعني كل فيروس يفضل مكان خاص له اعتمادا على وجود ريسبترات خاصة له. الفيروس يحتوي على surface structures تجي يصير لها fitting مع هاي الريسبترات اللي موجودة على الأوتر سيرفيس مالت الهوست، فبالتالي راح يصير عملية الارتباط هذه التراكيب السطحية للفيروس مع هذه الريسبترات اللي موجودة على الهوست سيل، وبالتالي راح يكون الفيروس قد ثبت مكانه. Is the distribution of these receptors molecule on host cell that determines the cell prefers for the virus. For example, the cold and flu virus prefer the mucous lining cell of the lung and the airway. يعني لو ناخذ مثال إنه بعض الفيروسات تكون specific للريسبيراتوري سيستم، وبعض الفيروسات تكون specific for example للدايجستيف سيستم. ليش؟ لأنه كل من هذه الفيروسات إلها فد مكان تفضله على أساس وجود الريسبترات اللي تناسبها إلها. فمثلا فيروسات البرد أو الإنفلونزا إنه تفضل الميوكاز اللي موجود بالريسبيراتوري سيستم اللي موجودة باللنج وموجودة ببقية الأيروي من ضمن نفس السيستم. How do viruses infect? أوكي هسه نريد نعرف شلون هاي الفيروسات infect. Viruses don't have the chemical machinery needed to survive on their own. عرفنا إنه فاقد القدرة على الاعتماد على نفسه بنفسه. They thus seek out host cell in which they can multiply. These viruses enter the body from environment. Okay, راح تدخل من outside to inside. Or other individual from soil to water to air via nose, mouth or any breaks in the skin. يعني إنه دخولها راح يكون من أي مكان. إلها طبعا أكثر من routes for entry to the host. قد تكون خلال النوز اللي or mouth or any breaks، يعني قد تكون من ال physical barrier اللي هو السكن. أي بريكس يكون موجود بيه راح تدخل إلى من نوع من الفيروسات اللي تكون تقريبا اللي هو السوبرفيشال فيروسز اللي تصير بالسكن، أو تدخل عن طريق النوز للريسبيراتوري، أو تدخل عن طريق الماوث. الماوث قد تروح للريسبيراتوري وقد تروح للدايجستيف سيستم. Anyway, a cold or flu virus, for example, will target cells that line the respiratory اللي هو اللنج or digestive اللي هو الستومك تراكت. ال HIV human immunodeficiency virus that causes AIDS attack the T cells اللي هو type of white blood cells that fights infect and disease of immune system. ذكرنا إنه نوع من ال HIV إنه هذا الفيروس يصيب الخلايا T، خلايا التائية اللي هي من أهم مكونات الاميونو سيستم، الجهاز المناعي بالجسم. فبالتالي هنا بدنا نشوف السبيسيفيتي فور ذيس فيروس، بعضها يكون سبيسيفيك للريسبيراتوري سيستم، بعضها يكون سبيسيفيك للدايجستيف سيستم، بعضها يكون سبيسيفيك للاميونو سيستم سيلز. اوكي طيب احنا عرفنا الاوتلاين فور ذيس فيروسز and some information for these viruses, size, behavior or anything. Now we will talking about the life cycle of a basic virus. ما هي دورة حياة الفيروس؟ طيب الفيروس أنا إذا أريد أثبت الستيبات اللي ابتداء من توجهه نحو الهوست سيل ولغاية خروجه يعني من البودي، راح نشوف ايش كم ستيب راح يمر بها الفيروس ابتداء من دخوله واختراقه لخلايا الجسم واعتماده على الآليات الوظيفية والأنزيمية والأيضية لداخل الخلايا وتوظيفها لصالحه حتى تكوين خلايا دوتر سيل، حتى خروجه من هذه الخلايا، خروجه إلى
نوع خلايا مجاورة، يعني يعبر من خلية إلى خلية أو يسوي عملية تدمير لهذه الخلايا وتحريرها. راح نشوف أهم الستيبات اللي موجودة، إنه ابتداء من الستيب الأول. A virus particle attached to host cell. This is called a process of absorption. أول ستيب اللي هي absorption، اللي هي عملية التصاقه وارتباطه مع الخلايا الهوست cell. The particle injects its DNA or RNA into the host cell called entry. عملية حقن المادة الوراثية إلى داخل الهوست cell يسموها الانتري، دخول. The invading DNA or RNA takes over the cell and recruits the host enzymes، وبالتالي راح يوظف الإنزيمات اللي موجودة داخل الهوست cell لصالحها. The cellular enzymes start making new virus particle called replication. هنا الفيروس بالتالي راح يبدي بعملية الريبليكيشن، يعني بدأ يشتغل وكمل البروسيسنج المهمة له، فبالتالي راح يبدي عملية الريبليكيشن، يعني يضاعف نفسه عن طريق ارتباط its nucleic acid مع nucleic acid مالت الهوست سيل، فبالتالي راح تبدي عملية الريبليكيشن له. The particle of the virus created by the cell come together to form new viruses. This is called a sample. هنا ورا ما تكونت جزيئات فيروسية جديدة راح تبدي تتجمع داخل الخلية اللي أصابتها، فبالتالي العملية يسموها الأسامبلي اللي هو التجمع. And in the final step, the newly formed virus kill the cell so that they may break free and search for new host cell. This is called release. ورا ما اتجمعت وكونت خلايا جديدة جاهزة ومكتملة، هنا راح تبدي تتحرر من الهوست سيل، يا أما تعبر من عنده إلى خلايا مجاورة دون تدمير هذه الخلايا اللي أصابتها. طبعا من المقصود بها دون تدمير كامل؟ هي أحدث ضرر بالمكان لكن ما أدت إلى تحطيم كامل لهذه الخلايا اللي احتضنتها. أو نوع ثاني من الفيروسات اللي يكون أكثر خطورة، هذا يعني خطر جدا، هذا راح شنو؟ راح يحطم هاي الخلايا ويتوجه على مود يصيبها خلايا هوست جديدة أخرى، وهاي العملية الأخيرة اللي هي الريليز اللي هو التحرر. هنا فيجر عندنا يعني موضحة بصورة مختصرة وبصورة مرتبة اللي هو الأكتيف فيروس لايف سايكل. الستيب الأول اللي هي الاتاتشمنت، the phage attach the specific receptors on cell wall of the E. coli، نوع من البكتيريا احنا ماخذيها، فراح يجي هذا الفيروس يصير عملية الاتاتشمنت. الستيب الأولى. الستيب الثانية اللي هي البنتريشن. الستيب الثالثة اللي هو ترانسكريبشن. والستيب الرابعة اللي هي replication، قلنا التضاعف اللي يصير إلى أن تؤدي إلى الستيب نمبر 5 اللي هو الأسامبلي التجمع ثم الريليز. Thank you for your attention.